السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أبود أو رجعتك فيديو جديد، واليوم جايب لكم لعبة جديدة بحط رابطها في الوصف. الزبدة أنا ودحمكس جيمز راح تلقون قناتي في الوصف، راح نتحارب. كيف يعني؟ هذا بسوي تحالف، بس حلقة ولا لا راح نبدأ بالأساسيات وذا بعلمكم. راح نسوي تحالف، يعني قريتي ما هي بقوية ذاك القوية، يعني توني لعب ذا راح نسوي تحالف انا وانتم، راح نسوي تحالف. لازم كلكم، طبعا اسمي هذا عشان مو كاتب اسمي كذا، لا عشان ما انا اجي اهجم عليه. تكتبون اول شيء لازم تكتبون هنا جيش عبود 1 2 3 1 2 3. تكتبون جيش، بعدين تكتبون هنا بالانجليزي لازم ابو 1 2 3 1 2 3. تكتبونه كذا. ذيك الساعة راح ما حد يعني ما حد هاجم، ما حد نهاجم عليكم من جيشي. يعني عارف ان هذا من جيشي، عرفت وش يقول؟ فأنتم لا تحاربون دحمكس جيمز، أنتم حاربوا جيشه وأنا حاربه. فهمتوا النظام كذا؟ أنا قاعد أطور جنتي هنا، جنتي أول حاجة أطور ليفل 2. والحين أول ما تبدأ اللعبة تروح بيدك هنا ولازم تروح تحارب. طبعا ما حاربت لين وصلت ملك المينا، حاربت حتى حاربت. راح يعطيك جنود بس قوية. للحين ما زبدة. ايش لازم؟ اول شيء لازم تطور غريتك وذي الاشياء. انا عندي كل شيء يعني تمام. طبعا استولت خلف الكواليس 3 مناطق جنبي كذا جنب بعض. قلت خلني اكل، ما خذيت. بعد برنامج التصوير هنا الضراب، وين ذا تسريح مدينة. لا يا حبيبي، أنا تشوفون ودين زين. هذا الدفاع ما عندي أي دفاع، عشان كذا ما حد يقدر يهاجمني، بس غصبا أني راح أسوي الدفاع. زبدة اليوم راح نهاجم. لا راح نهاجم زين. يلا let's go. اوكي، لا نحط هنا أرز، نحط هنا ذولي، هنا بعد ذولي، هنا ذولي، هنا ذولي، نحط ذولي. يعني ما أنا مستخدمين الأرز الحين. نحط الأرز وراي هنا وراي. أرز وراي كي يطلقون وراي. شوية تكتيك غبي، بس يلا ابدأ. هاجم قاعدين نفوز. لا بس ذولي مشكلة. قتلوني
البطل حقي شوي. والله مشكلة. لا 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 لا، وافق. هذا التكتيك عشان ما حد يفوز عليك كذا، تكتيك. جيشي تقريبا ما نعطيهم ذول هنا. أوه لا خلاص، رج خلاص يعني بغينا أن نهزم، يعني بغي يستولى علينا. نسوي عشان ما عندنا دفاع. لو عندنا دفاع كان صح، دفاع. شوف ما عندنا دفاع زي الناس. شوف ها، دفاع يعني ضرب رخيص. ها دفاع رخيص عشوائي. لا والله تكتيك حلو. ايه لك بشي ذاك تكتيك حلو، والله تكتيك حلو. وافق ابو جدة. كان نضربهم كان فوق. والله تكتيك والله زي الفل. تعال كل شيء مخازن فل مخازن فل. قاعدة احطها هنا. ليه نبر لك كذا، احط غنامي هنا نبر. ايش احط غنامي عند ذولي السجناء الحيوانيين؟ لا والله ما انتم حيواني، مو انتم السجناء، والله ما انتم حيواني، ما سويت شيء. بس ليش ما احط غنامي عند السجناء ذولي؟ قل خلوا عندكم لا كفوا وجهكم. اني قوي يعني ما تقدر. وش خيشة. انا اشتريت كانت واجه. إذا كفخ وجه بطل حقي عادي واحد يكفخ على وجه بطل حقي عادي، شي طبيعي صح. مجانا يلا وش حظنا. يا رب مليون كم ذاك. يا رب فلوس. زين حبيبي، اديني شوية بس يمكن ناقص لي واحد. فيه وين برنامج تصويري. انا علمتكم اول شيء نسيت لكم هنا تدخلون. هذا بطل حقي يعني. اذا اخذنا لبسه خوذة ذي، لا خوذة لا خوذة الا لبس هذي الخوذة عشان ما يقولنا. خلونا نعطي ذا السيف. طلعي لي مدري زين الهجوم ما شاء الله لبسنا كل شيء. هنا تختار بطل حقك. فخلنا أكمل لكم إنه لا بقول لكم إنه هو بعد إذا وافق بعلمكم، إذا ما وافق ذيك الساعة سيروا من جيشي بعد، بس بدون أحد يعني يهجموا على كل اللي تبون يعني. فهمتوا الفكرة هي إن تروحون هنا تكتبون من جيش، بعدين تكتب بعدين تحط 1 2 3، بعدين 1 2 3.
كذا تصيروا من جيشي. بسوي تحالف. التحالف هذا هو كله موجود، هذا عندهم تحالفات وذولي. انا بسوي تحالف بس خلني والله ما عندي. بسوي تحالف وضبط اموري، بعلمكم بكل شيء. فانتم اذا كنتم تبغون تصيرون من جيشي، كيف اذا كنتم تبغون تصيرون من جيشي؟ اللي من جيشي نسوي زي كذا، تروح تكتب هنا تكتب جيش، بعدين بالانجليزي بو بعدين 1 2 3 بعدين 1 2 3 كذا. كذا تصير من جيش. تكتب عند التوقيع، مو تكتب اسمك توقيع. بعدين يا ريت اللي يقدر لا بسوي أنا وياكم تحالف، ندخل تحالف، اسم التحالف، بس يبغالي فلوس، بس ما عليكم بجيب فلوس. 10,200,000. نفس الشيء دحمكس جيمز بيعلمكم، وقناته في الوصف واسم اللعبة في الوصف. كما كبود أغنية، لا تنسى اللايك. مع السلامة.